نصيحة للمريض اللي غاوي يلعب في ودنه بالقطنة أو بالمنديل أو بأي حاجة. ربنا خلق لك 3-4 قنوات ما بين جلد ودانك وما بين الغدة النكافية اللي هي بتطلع اللعاب في خدك على الفم. فانت بمنتهى السهولة ممكن تنقل الميكروب من جلد ودانك اللي ملتهب للغدة دي، فتصحى تاني يوم تلاقي خدك مورم. فما تستهينش أبدا باللعب في الودان.